تعالوا احكي لكم على 7 بدائل لكي اف سي. اول بديل هو تشيكن اند ريبس وهو موجود في التجمع وزايد، وثاني بديل هو كنسس، واحلى شيء هو عنده فليفرز مختلفه للفرايد تشيكن ومنها الشطه والليمون وهي كتير زاكي عنده. اما الاكتشاف بالنسبه لي هو اطلس، وهذا المكان بيقدم فرايد تشيكن طعمها خطير يا جماعه وعن تجربه شخصيه. في كمان بازوكا وبيقدم فرايد تشيكن كتير حلو واسعاره كتير مناسبه. في كمان تشيكن ووركس، واحلى شيء عندهم التتبيله والصوصات كتير زاكيين. اما ديبيز فهو من الاماكن الجديده اللي فتحت للفرايد تشيكن، وهو جد تتبيلته والبريدنج تبعه كتير مختلف، لازم تجربوه. واخر مكان انا جربته من فتره هو اسمه كلاكس، وبيعمل فرايد وينجز خطيره بصوصات مختلفه تماما. هم كمان بيتبرعوا بجزء من مبيعاتهم للهلال الاحمر عشان يساعدوا اهالينا في غزه، ومشان نساعد بعض. لو حدا بيعرف مكان انا ما حكيت عنه اكتبوا لي اياه في الكومنت تحت.